مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله فيديو جديد. كما تعودت دائما كنشارك معكم الاشياء اللي كنتقدى، surtout دابا رمضان ان شاء الله قريب، يعني كاين واحد القضية spéciale يعني بالنسبة لتحضيرات رمضان شريتهم. اما بالنسبة للشهر المبارك باذن الله التقضيه ديالو حتى قبل ما يدخل رمضان نتقداو للشهر الماجي باذن الله. يعني فقط شريت الاشياء اللي نقدر نحتاجها في هذا الشهر. كما عارفين دائما يعني chaque mois شنو كنحتاجو، كتكون شي حاجة ناقصه، شي حاجة زايده. المهم كنحاولوا نقادو التقضيه ديالنا على حسب اللي موجود عندنا في ال stock. كما عارفين غادي نشارك معكم التقضيه ديال ليدل. هنايا كما تتشاهدوا معايا اللي في الوسط عندي، اللي في الوسط راه ديال لوكلير، وهذيك اللي في الجنب هي التقضيه اللي شريتها خاصة بتحضيرات رمضان اللي شريتها من واحد ال magasin ديال العرب. هادو هما الاشياء اللي غادي نحتاجوها ان شاء الله، غادي نشاركها معكم باذن الله. ولا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ديالي ما تبخليش عليا بالضغط على abonner او subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد. ولا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ديالي وعجبك الفيديو ديالي ما تبخليش عليا ب les likes ديالك. يلا نبداو بالاشياء اللي شريناها، نبداو بالاشياء اللي عندي surgelées باش نحيدها هي الاولى وعاد نكملوا الباقي ان شاء الله. بالنسبة للاشياء اللي شريت surgelées، هذا ال poireau surgelé او البرو، كنعتقد بان سميتو البرو. هذا كنستعملو انا في les soupes، كنستعملو كذلك بالنسبة les quiches، كيجي زوين. يعني دائما كنشري ال surgelé. كذلك les carottes rondelles، انا دائما كنشري les carottes هكا، يعني كنشري الطري وكنشري كذلك هادو les surgelés، كنشريهم بجوج. دائما تيكون عندي في المجمد باش ما كانش عندي الطري نقضي بهذا. سواء كذلك كنستعملو في les soupes، كنستعملو حتى في الحشوات. les haricots verts، هذه اللوبيا الخضراء، انا كنستعملها sautée مع ال poisson pané، راه déjà شاركتو معكم. نبداو بال surgelé كيما قلت لكم. هادو les colas d'Alaska تيكونوا panés، يكفي انك تديري فقط قليل من الزيت وكديريهم تطيبوهم كيجيو غزالين. انا كنستعملهم ال KFC، ان شاء الله نشاركهم معكم. الا بغيتو نشارك معكم في KFC كتبوا لي في التعليقات ونشاركهم معكم، كيجي غزال احسن من اللي كناكلو في على برا. نبداو ب les surgelés كذلك. هنا بالنسبة هاد الحوت كنستعملوه انا كنستعملو في الروز، déjà حضرتو معكم، تنديرو في البسطيله، كنديرو كذلك في les soupes، يعني بزاف الاستعمالات هذا. ورغم ان la marque Eco راه زوين، هادو تيكونوا فيها 10 ديال les morceaux، تيكونوا sous forme de carré. déjà شاركت معكم وصفه ديال الروز درتهم بيهم. croquettes ديال ال poisson صراحة زوينين، رغم ان كما قلت لكم la marque Eco راه كتكون بعض المرات يكون الاشياء زوينة، بعض المرات كنشريو la marque Cropin على حسب، يعني كل مرة كنبدلو حتى تنلقاو الاشياء اللي كنبغيها. انا كنشارك معكم الاشياء اللي كنشريها دائما. هادو les croquettes دائما كنشريهم معنا، surtout كيبغيوهم الزوج ديالي. بالنسبة للبيتزا يعني كونوا اكيدين هذا صراحة الزوج ديالي اللي كيشريها دائما، يعني chaque fois كنمشيو نديرو les courses كنشري هاد البيتزا، يعني كنديرها في العشاء. شي مرات نكون ما قاداش نطيب بمعنى اخر كنلقاها واجدة، يكفي اني كنخرجها نيشان من ال congèle وكنديرها نيشان في ال four، ما كتاخذش الوقت في الطياب. وزيد عليها هذه زوينة surtout ديال les épinards la marque Repère، الا جربتوها اكيد غادي تعجبكم. فيها الطوماط، موتزاريلا، ادام، les épinards، كتجي غزاله. انا شريت منها 3 كما تلاحظوا معايا 3. في الاشياء اللي شريناها من لوكلير، بالنسبة للخس انا كنشري هادو القلب ديال الخس، يعني كيكونوا الثمن ديالهم مناسب كما تشاهدوا معايا، يعني تقريبا 0.99 النورو راه رخيصين 3، احسن من الخس داك الكبير. surtout ما كناكلوش les salades يعني chaque jour، بالنسبة لي كيكون هذا احسن. نكملوا الاشياء اللي شريناها من لوكلير وعاد ندوزو ان شاء الله ديال ليدل. هذا بالنسبة للكاكاو non sucré، هذا كندير به les gâteaux، يعني كونوا اكيدين الا جربتوه ما غاديش تستغناو عليه، كيجي زوين surtout في les pâtisseries. راه déjà معكم واحد الكاطو ديال الشوكولا، جربوها وردوا عليا. و surtout خاصكم هاد الكاكاو اللي ما يكونش فيه السكر، يعني كما كتلاحظوا معايا cacao non sucré la marque Repère، الثمن ديالها راه مناسب. شريت كذلك هاد الزيتون هذا ما فيش العظم، انا كنخليه البيتزا. فرماج، هذا الفرماج عادي ديال sous forme de triangle، يعني فرماج عادي. هذا الرز البسمتي، انا حاولت نحلو باش déjà راني خدمت به، يعني ما بقاش بزاف فيه. هذا تيكون sous forme de sachet، جميل لان فيه بانك كتلقيه هكا بال sachet ديالو، من بعد كتهزيه من هنايا وتيكون اصلا فيه les trous كما تلاحظوا معاه، في واحد التقيبات صغيورين. ما دغيا كيطيب، يلاه تقريبا شي 11 دقيقة كيوجد. نحيدو هادشي من هنايا. هذه بالنسبة شريتها لولدي مكسا bébé هي، وكذلك طاك la marque بوبير هذيك وميكسا bébé، خلاص راها معروفه. papier aluminium، وهادو les sacs ديال les congèle تيكونوا فيهم 75. ما نساوش شرينا كذلك le sucre glace، هذه la marque روبير، كتكون فيها la quantité 300 غرام. هيا حاولت نقرب باش يبان اكثر. هذا le riz rond كنشري دائما، كنستعملو بالنسبة للرز بالحليب ولا بالمرقه، كيجي غزال، داير بحال شكل، مشات لي الاسم ديالو، الا تفكرتو غادي نكتبه لكم ان شاء الله، كيجي غزال هذا. بالنسبة les pâtes، انا دائما كنشري la marque ايكو، يكفي اني كنعرف نطيبها، يعني نحترم الوقت اللي كاتبين لي في ال paquet، كتجي زوينة ما كتعجنش. تنشري دائما هذه، وكانت خلاص هذه ديال التصوار، الشعرية ديال التصوار، كنستعملها كذلك الحريره. الزيتون هذا دائما كنشري، يعني chaque mois عندي هذا الزيتون كنشري، لحقاش غزال زوين صراحه. الا شريته مرة واحدة غادي تبقى تشريو بزاف المرات، surtout الناس اللي كيبغيو يفطروا مرة مرة بالزيت البلدية والزيتون، كيكون احسن صحي مع الخبز ديال الدار، ما كاينش بحالو، لا الخبز complet طبيعة الحال. ال pois cassés هذه فيها 500 غرام، حتى هي دائما كنشريها، زوينه، ما عندي ما نقول عليها. بالنسبة للكافي، هذه deuxième fois كنشري هاد la marque روبير، بصراحة صدقات زوينه، لحقاش déjà راني شريت هذاك شحال هادي وقلت لكم غادي نجربها، لا صدقات لي غادي نعاود نشريها، زوينه، وشريت هذه المرة الثانيه. وهذه خلاص كنستعملوها قهوة كحلة مور الغدا، راجلي كيبغيها. هذا السردين à la tomate يكونوا فيه ثلاثه، بالنسبة للزوج ديالي هو اللي كيشريه، هو اللي كيبغي، انا ما تناكلوش الصراحه. بالنسبة لل confiture، هذا شريت هذا ديال l'abricot، يعني chaque mois شنو كنشري. هذا la marque ايكو زوين. هذا دانون ولا اليوغورت ديال nature sucré، هذا صراحة زوين، انا كنشري من لوكلير وكنشري من ليدل، ما عنديش الفرق ما بيناتهم صراحه، بجوج بيهم زوين. هذا la marque روبير تيكون فيه 16، راه déjà هزينا منه. فهاد الاثناء ان شاء الله من سالينا les courses ديال لوكلير غندوزو ان شاء الله ديال ليدل. بالنسبة لليدل كما تشاهدوا معايا، كما قلت لكم ما شريتش اشياء كثيره. شريت الزيت هنا 3 يترو، يعني كنشري كولزا كتجيني زوينه، مرة كنشري Tournesol، مرة كنشري كولزا، يعني ما عنديش مشكل، بجوج بهم زوينين. بالنسبة للزبده دائما كنستعمل هذه، يعني ديال كنستعملها في المسمان، كنستعملها كذلك في الكريش ان شاء الله، كنستعمل هاد الزبدة وكنستعمل زبدة واحدة اخرى، ما كنتش هاد المرة donc جبت هذه. بالنسبة لل crème entière، هذه دائما كنشريها، صراحة زوينه، كتعجبني بزاف، surtout ديال ليدل، وتكون فيها نسبه الدهون 30%، يعني ديال les matières grasses. هذه يكفي انك كتجيبيها وتديريها في البلاكار نهار اللي كتبغيها، يكفي انك ديريها في الثلاجة تبرد مزيان، من بعد كتمونطيها كتطلع مزيانه، يعني زوينه. بالنسبة للطون، هذا الطون اللي كنشري دائما ديال الزيت، هذا entier كنشري بلا عظم، هذا surtout دابا رمضان ان شاء الله غادي نحتاجو بزاف الحشوات. persil ولا المعدنوس هذا المجفف، يعني الثمن ديالو تيكون مناسب في ديال، يعني شريت les herbes de Provence. بالنسبة les herbes de Provence ولا الثوم ولا البصله ولا هادو اللي تيكونوا مجففين، دائما كنشريهم انا من ليدل، تيكون الثمن ديالهم vraiment مناسب. نحيدو هادشي. هذا jus de citron، يعني عصير الحامض، دائما كنشريها كما عرفتي من ليدل. هذا déjà راه داز عليه واحد الفار، حلو لي ولدي. هذا طون، هذا ديال الماء، هذا entier ديال الماء، entier ديال الماء، هذا تيكون في الماء، يعني كنستعمل بالنسبة للسلطات، ممكن نديرو كذلك في البيتزا لا بغينا، كيجي زوين حتى هو. اسمح على الصداع. هنا سنيده، يعني شريت تقريبا 2 كيلو هنايا ديال السنيده. هذه خمارة الحلوه، انا كنفضل هذه ديال ليدل لحقاش تكون فيها 15 غرام، كتجيني sachet زعما زوينه. شريت جوج. الشوكولا، هذا ال chocolat noir، هذا كنستعملو في pâtisserie، يعني في gâteau ولا شي حاجه، كيجي زوين، تكون فيه نسبه الكاكاو 52%. هذا le sucre de morceaux، بالنسبة انا هذا السكر كنستعملو الاتاي والقهوه، وبالنسبة للسنيده كنستعملها الحلويات، يعني بحال بغيت ندير كاطو، مسكوته ولا شي حاجه، كنستعمل هذه. وهذه كنخليها انا دائما كنستعملها الاتاي والقهوه. بالنسبة لي انا القهوة ما كنشربها بلا سكر، mais اللي بغى السكر كنستعملها، surtout الزوج ديالي كيبغيها بالسكر. هذه la sauce soya sauce، هذه ما تكونش دائما، يعني ملي كنلقاها في ليدل كنجيبها. هذه purée de tomates، شريت ثلاثة. هذه زوينة الصراحة لقاش ما فيهاش مواد الحافظة، زوينة بزاف. بالنسبة la farine، كما تشاهدوا معايا رانا تقريبا 6 كيلو، ان شاء الله باش ندير الزميطه، الا كسب نشاركها معكم باذن الله. الروز هذا دائما كنشري من ليدل، صراحة كيعجبني، دغيا كيطيب. déjà راني شاركت معكم الوصفة اللي كنت درت بالروز والحوت، راه شاركتها معكم، راه زوين كيجي. بالنسبة لهاد ال tomate morceaux، هذه كنحتاجوها للمطيشه والبيض، بغينا نطيبو مطيشه والبيض ولا بغينا نديرو شكشوكه ولا زعلوك، يعني ما كانش عندي مطيشه طرية كنستعمل هذه، يعني كبديل فقط ولربح الوقت كذلك. هذا flocons d'avoine، الشوفان، يعني الشوفان كنستعملو انا في les soupes وكنستعملو كذلك في الخبز. الثمن ديالو مناسب في ليدل، تقريبا يمكن 1 euro je pense، 99 سنتيم واقيلا. Les sacs ديال les congèle، هادو تيكونوا صحاحين على ديال لوكلير، هادو تيكونوا قاصحين، mais صراحة انا كنستعمل بهم بجوج، مرة كنشري هنا مرة كنشري هنا، ما عنديش مشكل. déjà راني شاركت معكم، بلاتي، déjà راني شاركت معكم هادو ديال لوكلير وهادو ديال ليدل، صراحة بجوج بهم كنستعملهم. ديال الثمن ديال ليدل تيكون الثمن ديالها شوية شوية مرتفع. هذا بالنسبة ديال الاواني، انا كنشري من ليدل وكنشري من لوكلير، ما عنديش مشكل، بجوج بهم بحال بحال. وديال la vaisselle، الطابليت وهذا كنشريو من لوكلير، هاد الشهر ما شريتهمش حيت déjà عندي. و liquide de rinçage اللي كنستعملو كذلك في la vaisselle كنشري من ليدل، déjà راني شاركتو معكم. بالنسبة لهذا spray javel، كنشري انا ديال ليدل، صراحة زوين تيعجبني. كذلك خديت الحليب. بالنسبة للحليب حنا كنستعملو هذا demi-crémé، يلا شريت 3 لتر كما تشاهدوا معايا هنا، يلا 3، déjà راه عندي باقي. وبالنسبة لولدي شريت له هذا، كنشري له lait de croissance، يعني حتى يكمل ان شاء الله 3 ans عاد يدوز يبقى يشرب الحليب بحالنا. فالأثناء ان شاء الله غادي ندوزو للتقضيه ديال اللي بقات لنا ديال العرب. هادو الاشياء اللي تقديتهم ديال العرب. هذا شريت الزنجلان، شريت 5 كيلو لحقاش ما بقاش كيلو، donc شريت كيدير ب1 اورو 99 كما كتشوفوا الثمن ديالو، mais لاخر الكيلو ناقص شي سنتيمات، ساعة ما لقيتوش، ما بقالهمش، donc شريت كيلو ديال الزنجلان ان شاء الله باش نديرو الزنبيطه. هذه تشيشه، oups محلوله، ما هذه كنشريها، تنشري انا الرقيقه، يعني كنستعملها في كنقرص بها الخبز وكان تنستعملها خلاص في la soupe، يعني في الصوبه. déjà راني شاركتها معكم. سمحي نحيد هادشي من هنا بعدا. هذا كاوكاو، يعني محيد القشره، كيتباع لي بالقشره ولا بلا قشره؟ انا شريت هذا بلا قشرة ان شاء الله باش غادي نستعملوه في تحضيرات رمضان ان شاء الله، نشارك معكم. هذا كيدير 2.95. déjà درت معكم كاوكاو معسل بهذا الكاوكاو نيت هو اللي درتوه معسل. بالنسبة للوز انا شريته هكا، يعني راه كيتباع اللوز بالقشره لا بغينا، ولكن باش نقص عليا الخدمة انا شريته هكا واجد. هذا فيه la quantité كيلو تقريبا، شريتو 10 اورو، 10 اورو. اللوبيا البيضاء، انا كنشري دائما هذه الصغيرة كتجيني احسن من الكبيره، déjà راه شاركتها معكم في القناه، يعني بطريقة سهلة. هذه ان شاء الله قبل رمضان غادي نستعملوها باذن الله. بالنسبة لخميره الخبز خديت هذه، دائما كنشريها من ديال العرب، تكون الثمن ديالها مناسبه، شي 1,50 euro وقيله. الا كنتو كتهتموا بالاثمنه قولوا هذه، ان شاء الله نبقى نشارك معكم حتى الاثمنه. بالنسبة لل sirop ان شاء الله شريت هذا، ولا العسل شريت باش نديرو ان شاء الله المعسلات باذن الله ديال رمضان. هادو كيدير 2,45 euro. الحمص، ما نساوش الحمص بطبيعة الحال. انا ما كنديرش الحريره بزاف، كندير les soupes اكثر من الحريره، ولكن مرة مرة كنتوحشوا الحريره. مزهر خديت يلاه هذا فيه 50 سنتيلتر كما تشاهدوا معايا، فقط 50. هنا كاين قرعه كبيرة ولكن اكتفيت بهذا، كيدير الثمن ديالو 95 سنتيم، الثمن ديالو مناسب. بالنسبة لل pavot، هذه بالنسبة للمملحات، ان شاء الله مع رمضان غادي نحتاجوهم باذن الله. هذا فيه 100 غرام، الثمن ديالو كيدير شي 1,50 euro. attends نشوفوا الثمن ديالو، الثمن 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 الثمن، oui c'est 1,50 euro، هو 1,50 euro كيدير. بالنسبة noix de coco ولا الكوك، هذا كيدير promotion، حاطينو 3 اورو، ما عادة تيكون شوية ديال الثمن. هذا ال quantité فيه كيلو. في رمضان كنديرو البسبوسه بزاف، كيبغي راجل يتسحر بها. déjà شاركتها معكم في القناه، كتجي زوينة surtout مع نهار طويل عندنا بزاف، donc راكم عارفين الحرشه ولا البسبوسه ولا شي هي اللي كتقبط الانسان، surtout اللي تيكون خدام. بالنسبة للنافع، انا خديت هذا مطحون وكان تيكون حبوب، انا كنفضل هذا يعني اللي ربح الوقت وصراحة تيكون ريحته زوينه، يعني مجهد. هذا الثمن ديالو ديال النافع، يعني حتى الثمن ديالو مناسب، 1,20 euro، يعني 100 غرام. ما غاديش نستعملوها طبيعة الحال كامله. السودانية يلا فقط شريت 100 غرام. الكامون خديت نص كيلو. بالنسبة للورقه ديال البسطيله، انا شريت هذا الشكل، يعني كنشري هذه اللي طويلة واللي مدورة بجوج. هذه تتكون طويله، شريت منها جوج باش ان شاء الله ندير البريوات، و la pâte filo باش نديرو بقلاوه باذن الله. هذه تتكون فيها نص كيلو. بالنسبة للسميده، كنستعملها البسبوسه بالحرشه، هذه تتكون moyenne، نكحز هكا باش تبان اكثر، هذه ال moyenne. وشريت هذه رقيقه، يعني كاينه ال fine، يعني راه كاينين ثلاثة انواع، كاينه ال fine و l'extra fine وال moyenne. L'extra fine هي دايرة بحال سميتو اللي تنقولوا له باش كنستعملوا العجينه، من ما عنديش مشكل كنستعملها كذلك حتى الخبز. الفينو هي l'extra fine، تا دايرة رقيقه كذلك. هادو هما اللي شرينا ان شاء الله. الاشياء اللي شريتها بالنسبة لتحضيرات رمضان و les courses ديالي عادة شاركتو معكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم وخديتوا واحد الافاده، يعني بالاشياء اللي شريتها شاركتها معكم، يعني فقط للافاده، يعني كلشي يستافد باذن الله. ولا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ديالي، ما تنساش انك تشتركي بالضغط على abonner او subscribe وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما جديد. واهم شيء انكم تبارطاجيو باش العائلة ديالنا تكبر بزاف باذن الله، بكم غادي تكبر. ولا عجبك الفيديو ديال اليوم، ما تبخليش عليا بالضغط على ال like. وكنقول لكم السلام عليكم، وكنضرب لكم موعد الى فيديو اخر ان شاء الله. يلا السلام عليكم.